متلازمة وجدة الكذابة. هذه بلوزة وجدية. وهذه بلوزة وجدية. المغرب الجزائري تشهرها الكراكو والزي الوهراني والزي القسطنطيني، كما اشتهرت نساء المنطقة بحبهن للحلي والمجوهرات، وتتحلين بالكثير من القطع بحثاً عن التميز أو حباً في إظهار مدى الثراء وغنى الأسر التي تنتمين إليها، وتضعن على جبينهن خيط الروح المرصع بالأحجار الكريمة وكرفاش أبو الحية، وهو سلسلة ذهبية مفتوحة. وأزياء الاحتفال بالزواج بالشرق المغربي نظيرتها بالغرب الجزائري، فالحدود الثقافية لا تعترف بالحدود السياسية. كما يبدو أن تأثير الأندلس والحضارة العثمانية التي حكمت الجزائر 3 قرون تركت بصماتها في الموروث الثقافي الجزائري الذي انتقل إلى المغرب بحكم الجوار. أرشيف التلفزيون المغربي عندما كانت المسميات تسمى باسمها. Il faut pas tecter.